السلام عليكم خوتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. هذه شحال ما حطيت شي فيديو، هذا النهار قلت نحط شي فيديو. اليوم الاخر ديال السنة ديال 2023، ندخلوا ان شاء الله ل 2024 غدا ان شاء الله. الله يجعل ربي يدخل علينا بالصحة والراحة وطول العمر لينا ولجميع المسلمين يا ربي. غبرت عليكم وهذه شحال ما حطيت شي فيديو، كنت مشغولة شوية. حليت واحد البوتيك ديال الحاجات orientales، الحلوى، بغرير، الحرشه، كلشي في هذه المدينة هذه ما عندناش. وطاحت لي فكرة قلت علاش لا لي ما نديرش هاد البوتيك هذا في هذه المدينة. والحمد لله الناس ديال هنا فرحانين، فرحوا بهاد البوتيك هذا، اللهم لك الحمد. وعجب الناس بزاف، لقاو واحد الحاجة اللي لقاوها ديما orientale داكشي. وهادشي اللي كاين اليوم غنوريكم فين جا وكيفاش داير هاد البوتيك. هو بوتيك كبير وخديناه حنا بعضياتنا بزاف الناس، هي اللي تكلفوا بينا الناس ديال la mairie ديال هنا. فكرة زعما زوينة عجبتني بزاف، ما كرهتش كنت هاد الفكرة ياخذوها هاد المغاربة ديالنا والمسؤولين ديال المغرب ويديروا هاد الناس ديال تما، حقات كيزعموا الناس باش يديروا ال projet ديالهم ويستثمروا داكشي ان شاء الله. عييت بالهضره، هادي شحال ما سجلت، ودابا ملي كنسجل جاتني شوية قاصحة وقبلوا عليا وصافي. هادشي اللي كاين دابا. ما فين نقص لكم بديت كنتلف في الهضرة. الناس ديال la mairie هما اللي تكلفوا بينا، نكمل لكم بعد الهضرة، هما اللي تكلفوا بينا باش عطاونا هاد البوتيك وجمعونا وصافي، وقالوا لنا يلاه خلصوا كراتكم، خلصوا ضوكم، ماكم، كلشي، اللهم لك الحمد. ها مزيان بعدا جمعونا، وهاد القضية هادي زوينة باش خرجونا في التلفازه. اول مرة داروها في فرنسا، مما خرجنا في التلفازه، في الاخبار، خرجنا في ال journal، اللهم لك الحمد. هادشي اللي كاينه، اللي شي حاجة اللي كتشرف المغرب ديالنا وشي حاجة اللي كي واحد يفتخر بها. كنطلبوا كاع الوليدات ديال العرب كاملين، ماشي غير المغرب، العرب كاملين، لا تونس ولا الجزائر ولا كل شيء، نفتخروا بهم. حنا هنا عرب كنا بحال بحال. هادشي اللي كنطلبوا من سيدي ربي. يلاه نمشيو دابا نوريكم البوتيك باش ما نطولش عليكم، وان شاء الله يا ربي لا قديت راه مرة مرة نحط لكم فيديو، مرة مرة نحط لكم شي حاجة. هادشي اللي كاينه. يلاه دابا حنا جينا في ال centre-ville، boutique في ال centre هو هذا، سميتو Incroyable Commerce. البلاصة هنايا البلاصة ديالي، عندي هنايا جبت هذاك الكتاب ديالي هنا، جبت عندي حكا الناس ديال فيتخير، انا عندي ديال calendrier ديال الجامع ديال رمضان ديال هذا العام، اللي بغاها راه عندي موجودة، جابهم لي الحاج، ها همايا صافي. هنايا ديكوريت شوية هادشي ديال المغرب كيف ما كتشوفوا، كاينه البايله، كاينه الكسكسو، كاينه البطبوط، كاينه les sandwichs هكا marocains كنديرهم ديال الكفتة، كندير الخضرة والطون، كل مرة كندير شكل. هنا عندي حتى الحريره، عندي مسمن معمر، كاينه بسيطله ديال الدجاج، كاينه بسيطله ديال الحوت، كلشي كاينه، كل حاجة كندير منها واحد شوية. هادشي اللي كاين. وكاينه هنايا المسمن nature والمسمن المعمر، هنا البايله كيف ما كتشوفوا، les quiches. اما الحلوى كندير غير واحد شوية، ما كنعمرش بواطه، كندير غير كيلو، كنحاول ما نديرش بزاف لحقات باش تبقى طرية، الناس اللي يجيو يشريوها يلقاو الحلوى باقا طرية. من السبت ملي تكمل عاوتاني كنزيد شوية. هادشي اللي كاين. انا نكمل الفيديو، وبغيت نقول لكم ما درتش فيديو كبير، درت واحد الفيديو صغير عاد باش نوريكم البوتيك فين جا، والناس ديال هنا اللي باقي ما ساق الخبار يساق الخبار. وبغيت نطلب حتى الناس ديال هنا بغاو شي حاجة orientale، شي حاجة اللي هما كيتشهاوها يلقاوها في هذا البوتيك، يكتبوا لي في commentaire ونوجدها لهم وتكون ان شاء الله في هذا البوتيك. وحتى المتتبعين ديالي كنسلم عليهم بزاف، ولا بانت ليهم شي حاجة في الديكور ولا شي حاجة نزيدها في هذا البوتيك ينصحوني يقولوها ليا نديرها حتى انا في هذا البوتيك. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وكنتمنى لكم سنة سعيدة وتدخل عليكم بالصحة والراحة وطول العمر ان شاء الله يا ربي. وهنا نقول لكم بسلامه عليكم ونهاركم.